السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تذكروا يا جماعة، كنت انا اشوف في اليوتيوب كنت اشوف على الفيديوهات اللي هم ما بين الحدود ما بين الجزائر والمغرب، على الشباب اللي يجلسوا هنا الجزائريين يجلسوا يسلموا على اصحابهم هنا الشباب المغاربة. فهمتوا كيف؟ شوفوا نحن الحين هذا علم الجزائر، وادي هذا علم الجزائر، تمام؟ وهذول هنا اخواننا المغاربة، وهناك اخواننا المغاربة في الصف الثاني. الفاصل بينهم هذا، شوف يعني يجلسوا الشباب الجزائريين هنا يجلسوا يتكنسوا ويتكلموا مع اصحابهم هناك في المغاربة وهنا الجزائريين. والله الموضوع غاضنا يا جماعة، الموضوع يغيظنا ويوجع في القلب اقسم بالله العظيم. هلو. الجماعة يا اخوان هم اصحابنا، هم اصحابنا. واش بيناتنا؟ ايش بيناتنا؟ صور بيناتنا. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. بجد والله شيء يقهر، شيء يقهر. ولا مازال؟